السلام عليكم طلاب. طبعا قبل بداية الفيديو ضروري تخلون لايك لهذا الفيديو وتشتركون بالقناة حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية، ولازم تشوفون هذا الفيديو للنهاية حتى تفهمون الخبر زين. عندنا اليوم الخبر يقول: عاجل، رئيس مجلس محافظة النجف يطالب وزارة التربية. يعني رئيس مجلس محافظة النجف، الرئيس مال مجلس المحافظة، يطالب وزارة التربية بالدخول الشامل للامتحانات الوزارية للصف الثالث متوسط والسادس الإعدادي. طبعا هذا طلب مباشر من السلطة، سلطة تنفيذية بمجلس محافظة النجف، يطالب بها وزارة التربية، ونتمنى وزارة التربية تستجيب لهذا الطلب وتشوف تراعي ظروف أبنائنا الطلبة وتنطي دخول شامل. طبعا شباب، لا تنسون تخلون لايك لهذا الفيديو، تشتركون بالقناة ضروري، هاي القناة مال اليوتيوب تشتركون بيها، ورابط قناتنا مال تليجرام راح تلقونه بالوصف وبأول تعليق، تدخلوا واشتركوا بيها حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية أول بأول.